استقبال العام الجديد، هل هناك دعاء؟ مضي الأعوام هذا دليل على قرب أجل الإنسان، ولذلك فإن مضي هذه الأعوام معناه أنه قد مضى من عمر الإنسان جزء، وبالتالي عليه أن يغتنم بقية أيامه. ولم يكن معروفا في العهد الأول في عهد النبوة أن بداية السنة تكون في شهر محرم، ولكن كان من شأنهم أن يعرفوا الأعوام، وبالتالي فليس هناك عبادة خاصة بنهاية العام أو عبادة خاصة ببداية العام. وعلى الإنسان أن يستحضر أن مرور هذه الأعوام دليل على مضي عدد من أيام حياته، وبالتالي يحتاج إلى اغتنام بقية الأيام من حياته. ومن هنا فتخصيص بداية العام أو نهاية العام بعبادات هذا لم يرد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولكن على الإنسان أن يتذكر بمضي الأعوام مضي عمره، وبالتالي يستعد لآخرته.